بصوا يا جماعه، دي ثعبان الازرود. طبعا الازرود ثعبان متسلق، زي ما انتم شايفين كده. امسك التليفون، امسك ايه؟ امسك صور انت. هو في حاجة؟ بص على الحيطة. يا نهار ابيض، امسك ال ده سام؟ لا طبعا، انت شايفه هو ماشي عليه؟ اه واخد بالك؟ ماشي ازاي على الحيطة؟ واخد بالك يعني نوعه ايه ده؟ أزرود. ثعبان الأزرود. الثعبان ده يا جماعة بيعيش في المناطق اللي هي المهجورة والمناور والمنور بتاع البيت والاماكن اللي زي كده، مش ترعى البشر يعني. الثعبان دي بتتغذى على الفيران والبروس، ما بيعملش مشاكل خالص للبشر.